معكم أحمد، رجعت لكم في فيديو جديد من قناة جورباجبي. قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا اللايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات وتحطوا سبسكرايب لهذا الفيديو. اليوم عندنا مقلب ثاني بحمودة على التوالي. هذاك الفيديو كان مقلب بحمودة وعبودة، اليوم بس حمودة. عبودة ببيته هلا مشغول وكذا، وبدي أقول حكي كتير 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 مهم. هلا نحن هي الغرفة اللي بنصور فيها، ما تفكروا انه هون بننام وكذا وبنشرب وبناكل، لا، هي البناية كلها إلنا، يعني نحن طابقنا البيت النظامي اللي بننام فيه وبنشرب فيه وبناكل فيه وكل شيء هو تحت، أما هي عاملة للتصوير، يعني بصور تحت ببيتي وبصور هون وبصور وين ما كان فلوجات وكذا. اليوم يمكن ينزل فيديو انه نحن نروح على الملعب، يمكن، بس ان شاء الله بينزل الفيديو. حبايب، اليوم هو المقلب على اساس انه انا عندي تحدي مع حموده. انا حكيته على الموبايل، قلت له حموده تعال بدنا نعمل تحدي فيك، بدنا نعمل تحدي انا وياك، وما رح نعمل تحدي على اساس رح نعمل تحدي هيك على اساس. وهو مقلب ليكو، كيف رح اشرح لكم اياه، مقلب السعال، على اساس انه انا عم بسعل دم وكذا وهيك، اول شيء بتلبك وهيك، هو اكيد رح يخاف ورح يدق على الاسعاف وكذا. وهلا خليكم معي الفيديو. كبستر. يلا شباب، هلا رح نبلش المقلب بحمودة، ليكم بشوف. هلا حمودة تفضل. كيفك، جاهز للتحدي؟ لا. اقعد فرحني. شو رح نعمل تحدي اليوم؟ مثل ما قلت النقط. فيك يا احمد؟ بس بدي اسحبك بسرعة بسرعة. عم يسحب الدم. بسرعة يلا، ما تأخر. مقلب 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 مقلب. دق دق دق، ارجع قول مقلب حرام، مقلب فكر جد. وصلت المقلب بحمودة، تاني مقلب على التوالي. هلا رح ننهي الفيديو، بحبكم قلبي، باي.